généticiens, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في la deuxième vidéo تاع le module génétique évolutif ومازلنا في le premier chapitre اللي هو évolution histoire de ces théories. كنا درنا في la première vidéo l'époque ولا la période اللي avant Darwin ولا avant l'évolution. كنا هضرنا على الفيكسيزم، créationnisme, catastrophisme وكملنا بالtransformisme la théorie ولا l'idée اللي كانت قريبه beaucoup plus l'évolution. في هاد لا فيديو راح نحكيو على داروينيزم ولا على ليفولوسيون بوكو بريسيزامون. لازم نعرفوا باللي اذا قلنا ليفولوسيون معناتها لو بروميير كي فورني ليكسبليكاسيون ديتايي تاع هاد لو بروسيسوس تاع ليفولوسيون سي بيان تشارلز روبرت داروين. هذا تشارلز روبرت داروين دار ان اوفراج سماه لوريجين دي اسبيس. في لوريجين دي اسبيس خرجوا في 1859 خرج لنا بواحد لا تيوري ولا بواحد النظريه كان هو دار عليها دي ريشيرش وقدم لنا لي زيكسبليكاسيون في هاد لوفراج. هاد لا تيوري واش تقول باللي عندنا اون اسبيس ولا ان اتر فيفون تصرالو دي موديفيكاسيون يحتمها عليه لونفيرونمون. كي تصرالو هاد لي موديفيكاسيون يقدر يتبدل سوا يتادابتا مع الميليو سوا يموت. اذا تادابتا مع الميليو راح ينقل هاد لي كاركتيرستيك ولا هاد لي موديفيكاسيون لا جينيراسيون لي موراه. واذا ما تادابتاش مع الميليو معناتها هاد الكاركتير ولا لا موديفيكاسيون اللي صرات له راح تكون له ديفافورابل وراح تقتلو. هاي ليك لا تيوري اللي خرج بها داروين في ليفولوسيون. خرج بأون تيوري واحده اخرى ولا قاعده واحده اخرى من لوفراج تاعو سي كو لي شانجمون دو فورم ne sont pas dus au milieu mais les formes sont choisies par celui-ci. قال لهم باللي لي فورم تاع لي زيتر فيفون تخيروش على حساب لو ميليو مي بصح لو ميليو هو اللي يفرض على لي زيتر فيفون سي كو يديروا دي موديفيكاسيون باش يتادابتاو معاه. نحكي لكم شويه على داروين كيفاش حتى ديكوفرا ولا كيفاش حتى وصل في لافان تاع حياته باش يخرج لنا لوفراج هذا لوريجين دي اسبيس ويخرج لنا بهاد لا تيوري. داروين باباه كان نحبو يكون طبيب، دخل للجامعه وقرا شويه الطب وكذا بصح هو كان من النوع الحساس الوغ ما قدرش يكمل في لا ميديسين وغير التخصص تاعو لا بوتانيك. قرا لا بوتانيك شويه وفي لافاك ولا في الجامعه اللي كان فيها بدا يحتك بدي سيانتيفيك. ان سارتان مومون واحد من لي سيانتيفيك هادو قال له يا ودي كاينه واحد الرحله، هاد الرحله راح نروحوا ندرسوا فيها، نروحوا لبلايص هكا جزر اكسيتيرا نروحوا ندرسوا فيها شويه لي زيسبيس. قال له اسكو عندك لا كيوريوزيتي باش تجي؟ داروين عجبته ليدي وقال له ايه. داروين راح في هاد الرحله هذه اللي دامت 5 سنين. هاد الرحله نسموها رحله البيجل نسبة لهذاك البابور اللي تخدم اللي اسمه البيجل اكسيتيرا ما يهمناش. لحقوا راحوا من الانجليز مشاو على كامل المحيط الاطلسي وراحوا لامريكا الجنوبيه. من امريكا الجنوبيه داروا على كامل الحدود التحتانيه تاع امريكا الجنوبيه وعاودوا ولاو في هاد الرحله هذه. داروين كان يشوف لي فوسيل، يشوف لي اسبيس تاع هذوك البلايص اكسيتيرا ويكتب دي نوت على هاد البلايص اللي راهو يشوفهم. كان سيغتان مومون يدي معاه دي زيشونتيون ويخبيهم باش كي يعاود يولي الانجليز يعاود يشوفهم. هادوك لي نوت اللي داهم داروين منهم اللي خرج لنا لا تيوري هذه تاع ليفولوسيون. وبعد هادوك لي نوت اللي رجعهم ولا اللي عاود استفهم وعاود قرا عليهم اكسيتيرا وخرجهم لنا في لوفراج لوريجين دي اسبيس. عليك شويه ليستوار تاع داروين كيفاش صرات. المهم داروين خرج لنا لوفراج تاعو اكسيتيرا وسي بون وحطوا كدا وحط لا تيوري تاعو. مي بصح كاين بزاف لي سيانتيفيك اللي ما قبلوش هاد النظريه ولا هاد لا تيوري. علاه؟ فيكو كاين دي سيانتيفيك كانوا مدينين ويامنوا بالفيكسيزم، كاين اللي كانوا يامنوا بالكرياسيونيزم وكاين اللي كانوا يامنوا بالكاتاستروفيزم. سا فو دير هادوما لي سيانتيفيك هما اللي وقفوا ضدو. ابري مور 1859 مور ما مات داروين ولا تما لي اكسبتاو ليدي تاعو فيكو شافوا باللي لي زارغومون لي في لوفراج تاعو بزاف بويسون وعنده الحق داروين واش كان يهدر. Après 1859, le darwinisme a été admis par l'ensemble des milieux scientifiques. حتى مور 1859 باش اعترفوا به. ومن بعد جات الحكايه ولا قبلها ولا في هذاك لو مومون لازم نقولوا باللي كاينه واحد الحكايه صرات بين داروين وبين واحد لو سيانتيفيك اللي اسمه ألفريد روسل والاس.
الفريد روسل والاس هذا كان في الامريكان نورمال ساينتيفيك، كان يعرفوا داروين تري بيان. واحد الخطره داروين لحقاتو اون لتر من عند هدايا لو ساينتيفيك اللي يعرفوا اللي اسمه والاس. هاد لو ساينتيفيك بعث له اون لتر مور ما قراها داروين تشوكا. علاش تشوكا؟ سيكو لقى فيها لي ميم ريزولتا اللي لحق ليهم داروين اللي راهو يخدم عليهم من بالك ملي كان في الجامعه حتى كبر ويخدم عليهم. لقى الفريد روسل والاس لحق لي ميم ريزولتا، داير في بالو باللي هاد لا تيوري اللي راح دير البوم كما نقولوا في الوسط العلمي. داروين كان انسان بزاف امين. الوغ واش دار؟ كان قادر يرمي هذيك الورقه وكان قادر يرمي هذيك البريه وما يهدرش كامل وما يجبدش الولاص عليها. مي واش قال نو، قال بلي انا نعرض لوفراج تاعي، هو يعرض المانوسكري تاعو ونشوف شكون اللي عنده لي زارغومون اكثر وشكون اللي الحق لهاد لا تيوري قبل الاخر. هاوليك واش قدر يدير داروين. والحاجه الدوزيام اللي قدر يديرها سي كو لوفراج تاعو كان فيه اكثر من 1000 ولا 1500 باجا. راح نقص له حتى شغل اكسيليرا في الخدمه تاعو ونقص له حتى ل 600 باجا باش يقدر يلحقوا لي ساينتيفيك ولا لا سوسيتي لينيان قبل ما يلحقوا لهم. والاس هنا شغل ولات عفسه تاع شطاره. هذا ما كان قال لكم بعد après une présentation تاع le livre تاع داروين والمانوسكري تاع والاس devant la société linnéenne de Londres. Le livre de Darwin reconnaît la première de la découverte. خلاص استعرفوا بلو ليفر دو داروين وما استعرفوش بالمانوسكري تاع والاس. بوتيتر باسكو لو ليفر تاع داروين فيه خدمه تاع 5 سنين كي كان في هذيك الرحله تاع البيجل وفيه دي زارغومون بزاف ملموسين بالك اكثر من اكثر من المانوسكري تاع والاس. بوتيتر هنا ما قالولناش السبه مي انا نظن هاي ديك السبه وعلاش. المهم بعد ليفولوسيون تنسبت لداروين الداروينيزم وماشي لالفريد روسل والاس باسكو وصلوا لي ميم ريزولتا. مي بصح داروين هو بوتيتر اللي كان عنده لي زارغومون اكثر. دوك نلحقوا لي زارغومون تاع داروين وشنو هما. لو بروميير ارغومون شنو هو؟ دار دي زوبسيرفاسيون دي فوسيل دو غراند تاتو مونتر اون فورت ريسامبلانس افيك سيل دي بيتيت تاي. نوريكم لو تاتو هنايا التصويره تاعو. هذايا حيوان. واش روماركا داروين؟ روماركا باللي تاتو تاع بكري واللي راهو دوكا كاين عندنا اون غراند ريسامبلانس. برك واش تبدلت شويه لا مورفولوجي في على حساب لو ميليو. هذا ما كان دابخي داروين واش كان يقول ولا كيفاش فسر هاد الحاجه سي كو لو غران تاتو aujourd'hui devient par transformisme des petits tatous du passé. قال لك لو تاتو هذاك لو بوتي تاتو تاع بكري هو اللي دار دي ترانسفورماسيون ودار ترانسفورميزم باش قدر يلحق لو غران تاتو اللي رانا نشوفو فيه aujourd'hui. هاوليك داروين مور لي زوبسيرفاسيون تاع لي فوسيل تاعو واش قدر يقول. Le deuxième argument et le plus puissant pour moi, il y a les différentes formes de taille de bec, de pinson, d'une île à une autre. Darwin كان يشوف بزاف لي زيل ولا شاف بزاف لي زيل في هذيك الرحله هذيك. واش روماركا باللي البينسون اللي هو هاي ليك التصويره تاعو قدامكم باللي عندنا اون ديفيرونس في لو باك تاعو اون île اون اوتر لو ميم لا ميم اسبيس مي بصح لو باك تاعهم ديفيرون. دايوغ كيفاش اكتشف داروين هاد الحكايه؟ مور ما شاف كل إيل جاز عليها روماركا باللي فوالا البينسون هذا عنده ديفيرون عنده اون ديفيرونس في لا تاي تاع لو باك. حكم دي زيشونتيون وبعثهم للانجليز اللي عند واحد خبير واحد لو سيانتيفيك يعرفوا خبير تاع لي زيسبيس ولا خبير تاع الطيور اكزاكت. مور ما عطاهولو قالوا اسكو سي لا ميم اسبيس ولا اسبيس واحده اخرى. قالوا لا هذه لا ميم اسبيس برك لو باك تاعهم ماشي كيف. واش كونستاتا داروين؟ قال باللي لي زيسبيس سو ترانسفورم او كور دو طون. ومن بعد ابري في لوفراج تاعو واش قال باللي كانت البينسون هذا في لي 3 إيل هذوما ولا ما نيمبورط كان شحال عندنا من جزيره في هذيك البلاصه. قال لك كانوا كامل كيف عندهم لا ميم مورفولوجي. ومن بعدك واش صرا؟ كانوا هما ياكلوا نوع معين باغ اكزومبل تاع البذور ولا تاع الحب ولا بعدك واش صرا؟
مرة كانوا يعيشوا هاد لي بيرسون كانوا يعيشوا في دي زيل مختلفين مي بصح سي لا ميم اسبيس كانت تعيش في لي 3 ايل باغ اكزومبل نقولوا كانوا عندنا 3 جزر كل جزيره لا ميم اسبيس تاع البيرسون كانت تعيش فيها مرة كانوا ياكلوا نوع معين تاع الحب هذاك الحب مور هما لا بوبولاسيون تاعهم راهي تكبر وبيان سور الحب ولا البذور هذوك راهم ينقصوا مي بصح كاين نوع واحد اخر تاع البذور واش خلا لونفيرونمون خلا يصرى عندنا اون موديفيكاسيون في لي جين تاع البيرسون يبدل لا مورفولوجي تاع لو باك تاعها باش تقدر تكسر نوع واحد اخر تاع الحب باش تنقص لا بوبولاسيون اللي تاكل هذاك الحب اللي كيما نقولوا القشره تاعو ما تكونش خشينه تكون رقيقه كيما كان صرا لا جيراف مع لا مارك سي لا ميم شوز صرا هنايا مع البيرسون هاوليك واش قال ولا كيفاش عطانا لي زارغومون تاع علاش عندنا اون ديفيرونس في لا تاي تاع لو باك تاع البيرسون. Le troisième argument, c'est que, certains organes chez l'adulte et l'embryon ressemblent être Dieu. Il y a certains organes qui sont عند l'adulte ويكونوا عند l'embryon هادوما les organes يكونوا أثرية عبارة عن آثار كيما لا كو اللي عند الإنسان في الآخر تاع العمود الفقري ثبت باللي عندنا حنايا اون كو هاد لو ريست تاع ان اورغاني كومبلي مناش جا من ليفولوسيون دابري داروين تانيك قال il y a des similitudes principalement au cours des stades précoces. Le quatrième argument c'est que les petites os enfouis dans le corps des baleines sont les vestiges des pattes postérieures de leurs ancêtres terrestres. قال لك يا ودي le quatrième argument قال لك découvre باللي la baleine عندها une patte vestige ولا اثار تاع وجود تاع كيما نقولوا une patte peut-être كانت كاينه ولا peut-être هاد لا بالين ما كانتش تعيش في البحر كانت تعيش في لا تير من قبل قال لك باللي هاد الاثار تاع هاد لي بات يدل باللي هاد لاسبيس ولا هاد لاتر فيفون perda les pattes تاعو باسكو ما ولاش يحتاجها. Le cinquième argument, la modification rapide des plantes et des animaux par domestication, sélection agricole. قالهم بتانيك انا روماركيت باللي عندنا اون موديفيكاسيون تصرانا اون موديفيكاسيون رابيد سوا في لي بلانت ولا في لي زانيمو بار دوميستيكاسيون كي نربو اون بلانت راح تصرا لها دي موديفيكاسيون ولا قدر يشوف باللي لي بلانت لي موديفيكاسيون اللي صراو في لي بلانت سون رابيد على لي موديفيكاسيون اللي صراو في لي زانيمو وتحت مسمى لا سيليكسيون اغريكول زراعيه انتقاء زراعي هنايا. فوالا لي زارغومون اللي كاينين في لوفراج تاع داروين. دوكا نروحو نلحقوا للريزولتا من لوفراج هذا ولا فوالا داروين وشنو هما العفايس اللي قالنا هاوليك لو ريزومي تاع لو رابور تاعي ولا هاوليك لو ريزومي تاع لوفراج تاعي والعفايس اللي اكتشفتهم انايا دابري كامل هاد لي ريشيرش. كي نروحو نديرو ان ريزومي دو رابور دو داروين نلقاو باللي خرج لنا بربعه لي برينسيپ. وشنو هو لو بروميير برينسيپ؟ لو بروميير برينسيپ سي لوريجين كومون. وشنو هو l'origine commune؟ قالهم toutes les êtres vivants ont une origine commune organisme monocellulaire ou les protozoaires. قالهم يا ودي كامل les êtres vivants اللي يكزيستيو في الدنيا عندهم une origine commune اللي هما les protozoaires ولا الكائنات الوحيدة الخلية. Le deuxième principe اللي هو le gradualisme. Le gradualisme معناتها les êtres vivants اللي يكزيستيو قاعدين في لا تير ما راهمش جايين كاع في درجه واحده راهم جايين مرتبين حسب التطور تاعهم ولا على حساب دي كاركتيرستيك اللي حنايا نخيروهم. قال لك ليفولوسيون est un processus permanent qui procède par petites variations aléatoires lentes et continues. قال لك الجرادواليزم هو اللي يخلينا نكلاسيوهم سي كو واحد راهو متطور اكثر من الاخر. هذا هو لو دوزيام برينسيپ. دو toute façon الجرادواليزم كان كاين يكزيستي بوتيتر ولا عرفوه مقبل من وقت ارسطوط كانوا يقولوا بلي لي زاتر فيفون ما راهمش كامل في لو ميم نيفو. هذا العفسه شغل زاد عليها داروين هذا ما كان. Le troisième principe, c'est que l'hérédité
l'hérédité واش حبت تقول باللي عندنا une transmission du caractère se fait d'une génération à une autre باللي la modification qui تصرا في un espèce ولا la modification qui تصرا في une espèce forcément هاد la modification راح تنتقل la génération اللي موراها etc و la génération الاولى راح تديسبارا. Le quatrième principe est le plus important في le rapport à Darwin اللي هو la sélection naturelle اللي ما كاش scientifique قبل داروين هضر على la sélection naturelle. La sélection naturelle c'est un principe ou une théorie بداها داروين وهو اللي اكتشفها le premier. La sélection naturelle واش معناتها؟ Certains êtres vivants réussissent mieux que d'autres à survivre et à se reproduire dans un milieu donné. La sélection naturelle بالعربيه نقولوا الانتقاء الطبيعي. واش حاب يقول الانتقاء الطبيعي؟ سكو عندنا مجموعه تاع لي زيتر فيفون l'environnement ياثر على هاد لي زيتر فيفون يخير كالكو اسبيس هما اللي يكملوا يعيشوا ولي اسبيس الاخرين لي موديفيكاسيون ما يصراوش فيهم ما يعيشوش. La génétique كيفاش تفسر la sélection naturelle دوكا سي كو l'environnement ياثر لنا على une population يدير لها دي موديفيكاسيون في لي جين. لا موديفيكاسيون في لي جين اذا كانت فافورابل وتعاون ليسبيس باش تعيش في هذاك لونفيرونمون ليسبيس هذيك راح تتطور وتتبدل لا مورفولوجي تاعها وتكمل ليفولوسيون وتكمل حياتها سوا لا سورفي سوا لا ريبرودكسيون. إذا كانت لا سيليكسيون ناتورال ولا إذا كان لونفيرونمون ما يأثرش ولا يأثر على لي جين ولا موديفيكاسيون في لي جين راح تكون ديفافورابل معناتها راح تهلك لورغانيزم ولا راح تهلك لاتر فيفون راح تصرى لهذاك لاتر فيفون تصرى له إليميناسيون ولا تيليميناو بزاف لي زانديفيدو كابابل ينقرض هذاك ليسبيس ولا هذيك ليسبيس كابابل تنقرض. Voilà le principe de la sélection naturelle est le plus important في l'évolution en général كامل اللي غير داروين اللي قدر يوصل ليها vu que l'hérédité هدر عليها لامارك ما فصلش فيها ما هدر عليها l'origine commune ما جبدوناش عليه mais peut-être هدروا عليه وقالوا بلي كاين aussi لا gradualisme ولا لو gradualisme تاني كهضروا عليه ميم لامارك هضر عليه وميم في لو فيكسيزم كانوا يقولوا بلي لي زيتر فيفون ماشي كامل كيف وماشي كامل مكلاسيين في لو ميم نيفو vu que هادو كامل حطهم داروين زاد عليهم وحط عليهم دي زارغومون مي بصح الحاجه اللي خرج بها جديده سي لا سيليكسيون ناتورال. Voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam!